السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل وحدة مربعة جديدة ومميزة لعمل مفرش سرير أو بطانية بيبي قطعة واحدة. بنقرر طبعا بنفس الطريقة اللي هنشغلها مع بعض لغاية ما توصلي لنهاية الوحدة المربعة وتوصلي لحجم المفرش الكبير بالكامل قطعة واحدة بدون تشبيك. وممكن كمان لو انتوا حابين اختياري انك تعملي منه وحدات مربعة وتشبكيها مع بعضها هتكون بردك جميلة جدا. أتمنى وحدتنا النهاردة تكون سهلة وبسيطة عليكم، كمان تنول أعجبكم. فضلا ليس أمرا، ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. بسم الله الرحمن الرحيم. زي ما احنا شايفين هنستخدم مجموعة من الألوان، وعلى فكرة المفرش الواحد ممكن ياخد حتى 7 أو 8 ألوان، يعني تقدري تشتغليه بمجموعة كبيرة جدا من الألوان زي ما انت عاوزة. وممكن كمان تشتغليه بالخيوط التشانجا يدينا نتيجة رائعة، وممكن كمان تشتغليه بخيوط سادة ان هي بتكون لون سادة واحد، برضك هيديكي نتيجة حلوة جدا، لان هو مفرش تحسيه مفرش 3D. وحدة 3D مميزة وسهلة وبسيطة، واتمنى يا رب ان هي تنول اعجابكم. زي ما احنا شايفين هنشتغل مع بعض بخيط صوف متوسط السمك مع ابرة رقم 3.5 ملم. ممكن تشتغليها بالخيوط القطن مع حجم الابرة المناسب طبعا، وممكن تشتغليها بالخيوط الصوف زي ما انت عاوزة. بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية ببتدي اكون 5 سلسلة، بسيب مسافة من الخيط والف الخيط حلقة على الهواء، بدخل داخل الحلقة زي ما احنا شايفين بالشكل ده، ألف الخيط وأخرج منها. طرف الخيط بشده بقى في عقدة البداية. في البداية عشان أكون سلسلة بيكون عندي على الإبرة حلقة. بسم الله الرحمن الرحيم. بلف الخيط وأخرج منها 1 2 3 4 5، وبسيب آخر 4 سلاسل وأروح لأول سلسلة اشتغلتها، وأضيف معايا كمان طرف خيط البداية، وابتدي أخرج بغرزة منزلق أو أشبك بغرزة منزلق. داخل الفراغ عندي هنا هبتدي أرتفع 1 سلسلة، وهلف الخيط على الإبرة وهدخل أشغل غرزة نصف عمود. ألف الخيط وأخرج معايا 3 حلقات، هلف الخيط وأخرج منهم هما التالتة. بعد ما شبكت غرزة نصف عمود هبتدي ارتفع بعدها 3 سلسلة، 1 2 3، وابتدي اشتغل غرزة كلاستر مكونة من 4 غرزة عمود ب2 لفة. طيب احنا عارفين طبعا ان غرزة الكلاستر لما باجي اشتغلها بشتغل العمود لغاية اخر حلقة، ما بسحبهاش من على الابرة، بخليها معايا لغاية ما اخلص كل الاعمدة اللي انا محتاجاها. ازاي بشتغلها؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف بقى 1 2 لفتين على الابرة لانه عمود ب2 لفة. هدخل فراغي، هسحب الخيط وهخرج معايا على الابرة كده 4 حلقات، بلف خيط واخرج من حلقتين، يتبقوا 3، هلف خيط واخرج من حلقتين. اخر حلقة مش هلف الخيط واخرج منها دلوقتي، هسيبها معايا على الابرة، ارجع 1 2 وادخل العمود رقم 2، اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين مرتين بس، بلف الخيط واخرج من حلقتين، والمره الاخيره بسيبها معايا الحلقه بتاعتها على الابره. تالت عمود، وحلقته بتفضل معايا. رابع عمود كده زي ما احنا شايفين اصبح معايا 5 حلقات، 4 حلقات بتوع ال4 عمود اللي اشتغلناهم لغايه نصهم، والحلقه الاساسيه هلف الخيط واخرج من كل الحلقات دي، وهقفل بسلسلة، وهاخد كمان بعدها 3 سلاسل مسافة، 1 2 3، وهنزل يا بنات في نفس المكان اللي انا ابتديت منه، الف الخيط على الابرة وادخل اشغل غرزة نصف عمود واحدة بالشكل ده زي ما احنا شايفين. ارجع تاني من نفس المكان اللي انا فيه، هرتفع 3 سلسلة، 1 2 3، واكرر كمان غرزة كلاستر، وبعد ما بخلصها برتفع 3 سلسلة وانزل اعمل غرزة نصف عمود. نكرر تاني واحدة مع بعض، ده 1 2 3 4. 5 حلقات على الإبرة، ألف الخيط واخرج منهم كلهم، وسلسلة بقفل بيها غرزة الكلاستر، و3 سلاسل بعدها 1 2 3 مسافة، وهلف الخيط على الإبرة وهنزل في نفس فراغي أشغل غرزة نصف عمود، وأكرر دوت كمان مرتين، يعني هكرر غرزتين كلاستر تاني بنفس الطريقة، طبعا بغرز السلاسل اللي قبلها قبل ما ابتديها، وبعد طبعا ما بخلص هكمل كمان غرزتين كلاستر بنفس الطريقة وارجع لكم تاني. رجعت لكم تاني، وفي نهاية السطر بعد ما اشتغلت اخر سلاسل عندي بروح لاول غرزة نصف عمود اشتغلتها،
وادخل فوقيها واقفل بغرزة منزلقة. قلنا كده كده شغلينها في بداية السطر، فمش محتاجة ان انا اشغل تاني في نفس المكان ايه غرزة نصف عمود تاني. طيب السطر اللي جاي هبتدي اشتغل سلسلة، وهعتبرها بس مجرد سلسلة ارتفاع، وفي نفس الفراغ هو فوق النصف عمود هشتغل غرزة نصف عمود تاني زي ما احنا شايفين. بعد كده هاخد سلسلة مسافة، وفوق غرزة الكلاستر اللي في النص دي هبتدي اشتغل 4 غرزة عمود ب2 لفة، بس المرة دي هشتغلهم لغاية اخرهم. 1 2، هروح بقى فوق غرزة الكلاستر، اشوف بقى حرف الفي ليها اهو، بس مش محتاجة اسحب حلقات تانية معاها بالشكل ده. وادخل اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين، يعني بشتغل العمود ب2 لفة لغاية اخره. تاني عمود في نفس الفراغ، تالت عمود، رابع عمود، سلسلة مسافة، وارجع تاني اشتغل 4 عمود ب2 لفة في نفس الفراغ. 1 2 3 4 كمان سلسلة، وارجع تاني 4 عمود في نفس الفراغ، يعني 12 عمود ب2 لفة في نفس الفراغ. بس ما بين كل 4 و4 بنشتغلهم باخد مسافة سلسلة. 3 4 هاخد سلسلة، وهروح فين بقى يا بنات؟ فاكرين غرزة النصف عمود اللي كانت عندي تحت؟ فوقيها زيه بالظبط غرزة نصف عمود، بس نشوف حرف الفي ليها اهو، واشغل فوقيها غرزة نصف عمود واحدة بالشكل ده. خلاص اشتغلت فوق اول ضلع عندي من ال4. ارجع ارتفع سلسلة، وفوق غرزة الكلاستر اشتغل 4 عمود، سلسلة 4 عمود، سلسلة 4 عمود، واخد سلسلة واشغل غرزة نصف عمود في فوق النصف عمود اللي تحت، وبكرر دوت لغاية ما بوصل الى نهاية السطر. بقفل بغرزة منزلقة فوق اول غرزة نصف عمود اشتغلناها. رجعت لكم تاني في نهاية السطر زي ما احنا شايفين. بعد ما خلصت اخر سلسلة موجودة عندي، هبتدي اروح لاول غرزة نصف عمود، اقفل فوقيها بغرزة منزلقة. في المرحلة دي خلاص اللون الاول بكون اكتفيت بالشغل بيه خلاص، وابتدي اسحب 10 سنتي من الخيط، وبعد كده ببتدي اقص الخيط وبإبرة تنظيف وابتدي انضفه في الخلف. هبتدي بقى ايه يا بنات؟ بنلف الخيط زي ما احنا شايفين ونعمل عقدة بداية. هلف الخيط على الإبرة، وهاجي عندي هنا هنشوف بقى دلوقتي المكان اللي هو بيكون قبل الزاوية. يعني انا بصوا فيه هنا سلسلة ماليش علاقة بيها، والاربعة كمان عمود دول ماليش علاقة بيهم. من اي سلسلة بعد الاربعة عمود دول ابتدي اشتغل لغرزة نصف عمود بالشكل ده، وبعد كده هاخد 3 سلسلة، 1 2 3 سلسلة، وبعد كده الاربعة عمود اللي هم عندي هنا زي ما احنا شايفين ب2 لفة هبتدي اشتغل فوقيهم 4 عمود ب2 لفة من فوق زيهم، لكن كأنهم غرزة كلاستر، يعني كلهم هيكونوا بحلقة واحدة من فوق كده. 1. وهنشتغلهم ازاي كمان يا بنات؟ مش هشتغلهم من هنا، لا هبتدي اشتغلهم خلفية. يعني هاجي من الخلف العمود اللي هشتغل فيه بدخل في الفراغ اللي قبله، ادفعه تحت الإبرة واخرج من الفراغ اللي بعده، اسحب الخيط واخرج معايا على الإبرة 4 حلقات، الف الخيط واخرج من 2، الف الخيط واخرج من 2، واخلي الحلقة الأخيرة لفتين. ومن الخلف هاجي هدخل قبل العمود اللي هشتغله، بعد كده ادفعه على الإبرة واخرج من الفراغ اللي بعده، اسحب الخيط واخرج زي ما احنا شايفين. بيكون عندي على الإبرة 4 حلقات، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين، واخلي الأخيرة معايا على الإبرة. بكرر تالت عمود، كمان رابع عمود بيكون خلفي.
معانا زي ما احنا شايفين 1 2 3 4 5. هلف الخيط واخرج منهم كلهم مع بعض. هقفل بسلسلة وهاخد 3 سلاسل مسافة 1 2 3، وهروح للسلسلة دي يا بنات واعمل فيها غرزة نصف عمود واحدة زي ما احنا شايفين. طيب انا طبعا هنا في نهاية السطر ببتدي ايه؟ اقفل في المكان اللي انا ابتديت فيه غرزة النصف عمود اللي موجودة عندي هنا. في المكان ده هبتدي اخد 3 سلسلة 1 2 3. وعندي هنا بقى يا بنات في حاجة، عندي 4 عمود دول اللي هم بيكونوا اللي على اليسار من الزاوية دي، وال4 عمود اللي في الزاوية الجديدة اللي هي زي ما احنا شايفينها دي ودي، يعني ال4 عمود دول وال4 عمود دول هبتدي اشتغلهم مع بعض في حلقة واحدة من فوق، وبردك أعمدة خلفية ب2 لف. كده 1 2 3 4. غرزة النصف عمود بتجاهلها ماليش علاقة بيه. هبتدي اروح لأول عمود من ال4 دول، يبقى كده 5 6 7 8. عندك 9 حلقات على الإبرة، 8 حلقات ل8 أعمدة وحلقة أساسية، بقوا 9. ألف الخيط وأخرج من ال9 مرة واحدة وأقفلهم بسلسلة بس عشان أقفل الغرزة بتاعتي بمكان واحد من فوق، وآخد 3 سلسلة 1 2 3. هيقابلني مكان السلسلة هنا، هروح أشغل فيه غرزة نصف عمود واحدة. ارجع 3 سلسلة 1 2 3. المكان اللي هيقابلني فين؟ مكان الزاوية اللي هو بيكون فيه 4 عمود بلفة بشغلهم مع بعض، 4 عمود خلفي مع بعض في حلقة واحدة من فوق. 2 3 4. 5 حلقات لفي الخيط واخرجي منهم سلسلة تقفلي بيها 1 2 3، يعني 4 سلاسل بعد غرزة الكلاستر اللي بتضمي فيها الأعمدة من فوق. ارجع الف الخيط على الابرة وفوق السلسلة غرزة نصف عمود، وارجع تاني اكرر ال4 دول وال4 دول بجمعهم مع بعض زي الغرزة دي. وما ننساش طبعا ان انا قبل ما بشتغل اي مكان، يعني انا هنا نصف عمود اخدت بعد منه 3 سلاسل واشتغلت ال4، رجعت 3 سلاسل ورحت اشتغلت نصف عمود، 3 سلاسل واشتغلت ال8 مع بعض، 3 سلاسل نصف عمود، 3 سلاسل واشتغلت ال4، 3 سلاسل، وهكذا. افضل بقى اكرر بنفس الطريقة لغاية ما بوصل لنهاية السطر بنفس الطريقة واكمل. ارجع لكم تاني نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني بكده، خلاص بكون وصلت لنهاية السطر، وتحول طبعا الشكل معايا لشكل مربع. طيب المرحلة اللي جاية محتاجين ان احنا نبتدي نعمل تزايد. تعالوا نشوف بقى هنشتغلها مع بعض ازاي. انا عندي دي اول غرزة نصف عمود، بدخل فوقيها اقفل بغرزة منزلق، ارتفع في نفس المكان سلسلة، وفوق النصف عمود بشتغل نصف عمود تاني زيه بالظبط، وبعد كده باخد سلسلة. شايفين المكان اللي فيه عندي 4 غرزة كلاستر هنا؟ هعتبرها هي زيها زي الزاوية اللي عندي كانت تحت، وابتدي اشتغل فوقيها 4 عمود سلسلة 4 عمود سلسلة 4 عمود فوق نفس الفراغ. وطبعا بنشتغل بغرزة العمود ب2 لفة عشان ايه ما تتلخبطوش في اي حاجة. بسم الله. 1. لا احنا كده بنشتغله لاخره، عفوا. 2. مرة بشتغل العمود لاخره والسطر اللي بعده بيكون بجمع فيه الغرز مع بعض. 3. 4. وهاخد سلسلة وارجع تاني اكون في نفس الفراغ 4 عمود ب2 لفة. 1 2 3 4. سلسلة، وكمان مرة بكون 4 عمود ب2 لفة في نفس الفراغ. 2 3 4. سلسلة
واروح فوق النصف عمود اشغل غرزة نصف عمود زيها. طيب دلوقتي هاخد سلسلة بعد النصف عمود. هنا هيقابلني يا بنات، شايفين المكان اللي فوق ده هو غرزة واحدة لكن بيجمع لي 4 من تحت، اذا هشتغل من فوق 4 عمود ب2 لفة وسلسلة و4 عمود ب2 لفة في نفس الفراغ، يعني مرتين. المكان اللي فيه زاوية بشتغل 3 مرات، المكان اللي مش فيه زاوية وهو بيكون طبعا عندي في جانب المربع بشتغل فيه مرتين بس. وكل مرة مكونة من 4 عمود وما بينهم سلسلة مسافة 1 2 3 4 سلسلة مسافة وارجع تاني 4 عمود ب2 لفة مرة تانية. 1 2 3 4 سلسلة، وهروح فوق النصف عمود واشغل نصف عمود زيها. سلسلة، هتقابلني هنا زاوية زي ما اشتغلت الزاوية دي بالظبط، 4 عمود ب2 لفة سلسلة، 4 عمود ب2 لفة سلسلة، 4 عمود ب2 لفة سلسلة، وغرزة النصف عمود فوقيها ايه؟ غرزة نصف عمود زيها، واخد سلسلة واشتغل فوق ال8 دول 4 سلسلة 4، وهكذا بكرر لغاية ما بوصل لنهاية السطر بنفس الطريقة. هكمل وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين كل ما اشتغلنا سطرين هيبتدي شكل المربع او المفرش بتاعنا يبان، وكل سطرين بنبتدي نغير اللون بيبان شكل وجمال الوحدة بتاعتنا قد ايه جميلة. هنبتدي نقفل بغرزة منزلقة فوق اول غرزة نصف عمود اشتغلناها، وبرضك في المرحلة دي هبتدي ايه؟ اسحب الخيط بتاعي وابتدي اقص الخيط، وبعد كده بنضفه بإبرة التنظيف زي ما عملنا بالظبط في توصيل الخيط في السطر رقم 3. هبتدي برضك بنفس الطريقة، والسطرين اللي جايين هم دول يا بنات اللي بنبتدي نكررهم على مدى ارتفاعنا للمفرش كله. هبتدي اقفل عقدة بداية والف الخيط على الحلقة على الهوا زي ما احنا شايفين. هاجي هنا زاوية من الزوايا الأربعة، أنا عندي كده زاوية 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 زاوية. هبتدي من عند أي زاوية هسيب أول 4 عمود فيها، وهاجي هنا عند غرزة السلسلة وبعمل غرزة نصف عمود، وبعد كده برتفع 3 سلسلة 1 2 3. فاكرين تحت كنا بنكون ايه؟ كنت بشتغل فوق الزاوية 4 غرزة عمود ب2 لفة على الحلقة على الخلف يعني خلفي، وكلهم مع بعض في حلقة واحدة من فوق. 1 واخر حلقة بخليها 2 3 4. يبقى 4 عمود خلفي ب2 لفة اشتغلتهم لغاية اخر حلقة خليتها على الابرة، واخدتهم كلهم مع بعض بحلقة واحدة من فوق. معايا كده 5 حلقات على الابرة، لفيت الخيط وخرجت منهم. هاخد 1 2 3 4 وهروح لغرزة السلسلة واشغل غرزة نصف عمود واحدة. سلسلة 2 3 زي ما احنا شايفين، وهبتدي الف الخيط على الابره. عندي هنا يا بنات بصوا بقى في حاجه، عندي ال4 عمود دول من بقيه الزاويه بتاعتي كنت باخدهم تحت مع ال4 عمود اللي ايه بيكونوا في الجهه دي. طب انا عندي هنا في المنتصف ما بين الزاويه دي والزاويه دي في 4 عمود هنا يمين و4 عمود هنا يسار. ال4 عمود دول بيتاخدوا مع ال4 عمود دول بيكونوا 8 زي ما احنا اشتغلنا ال8 دول تحت، تمام. وال4 عمود دول بيكونوا مع بدايه ال4 عمود اللي في الزاويه اللي هي طبعا على اليسار، بنجمعهم مع بعض ايه في حلقه واحده من فوق بالشكل ده زي ما احنا شايفين. 1 2 3 4. بتجاهل طبعا النصف عمود واروح لل4 التانيين. 5 6
7 8 9 حلقات على الإبرة. هلف خيط واخرج منهم كلهم 1 2 3 4 سلسلة، وهروح فوق السلسلة دي اعمل غرزة نصف عمود واحدة. طيب انا وصلت للزاوية التانية؟ لا لسه، يبقى محتاجة ان انا اخد ال4 عمود دول مع ال4 عمود دول، بس قبل ما اشتغلهم 1 2 3 سلسلة، وبعد ما بشتغلهم باخد 3 سلسلة، ما ننساش ده. وكل شغل في السطر ده بيكون خلفي، أعمدة خلفية. 1 2 3 4. ماليش علاقة بالنصف عمود، بروح اكمل ال4 الباقيين. 5 6 7 8. موديل من الموديلات المميزة جدا والجميلة في نفس الوقت. 9 حلقات بلف خيط واخرج منهم 4 سلسلة. 1 2 3 4، وغرزة نصف عمود فوق السلسلة. 1 2 3، وابتدي اشتغل ال4 دول مع بعضهم بالظبط زي ما اشتغلت الزاوية هنا اهو. بصوا يا بنات، بيبتدي بقى خلاص شغلي يبان. هنا بكون ال4 دول زاوية زي دي في حلقة واحدة من فوق، وارجع اخد 8 وبعد كده 8 وبعد كده زاوية. لكن طبعا ما ننساش ان ما بين كل فراغ وفراغ قبل ما بعمل غرزة النصف عمود باخد سلسلة. وبردك قبل الكلاستر دي بيكون عندي 3 سلسلة، وبخلص الكلاستر 3 سلسلة. يعني قبل كل الشغل اللي بشتغله لازم يكون فيه 3 سلسلة، وبعده كمان 3 سلسلة. هكمل السطر بنفس الطريقة وارجع لكم نكمل اخر سطر مع بعض. رجعت لكم تاني، وفي النهاية ببتدي اشبك بغرزة منزلقة فوق اول غرزة نصف عمود اشتغلتها. ارجع تاني بكرر بقى زي ما احنا شايفين يا بنات. فاكرين السطر اللي هو كان عندي رقم 4؟ احنا كده يعتبر ده تكرار رقم 3، وكرر السطر رقم 4 اني برتفع سلسلة فوق النصف عمود، بشتغل نصف عمود. ودايما فوق كل غرزة نصف عمود هيكون عندك غرزة ايه؟ نصف عمود. بس طبعا باستثناء السطر اللي احنا اشتغلناه ده، ان انا في اماكن بتجاهل فيها غرز النصف عمود يا بنات. تمام. ارتفع سلسلة وبرجع تاني اكرر بقى السطر رقم 4. دي زاوية طبيعية، فوق الزاوية بشتغل 4 عمود ب2 لفة، سلسلة 4 عمود، سلسلة 4 عمود، وارجع اخد سلسلة فوق النصف عمود نصف عمود. طيب المكان عندي هنا المجموعة دي لما كنت بشتغل فوق ال8 اللي كانوا مع بعض كنت بشتغل 4 سلسلة 4. طبعا عندي هنا دول 8 وهنا دول 8، هنعمل فيهم ايه؟ انا باخد سلسلة بعد النصف عمود وارجع اشتغل 4 عمود، سلسلة 4 عمود في نفس الفراغ، اخد سلسلة واشتغل نصف عمود، اخد سلسلة واروح اشتغل فوق الفراغ اللي فوق ال8 اللي مع بعض دول 4 عمود، سلسلة 4 عمود في نفس الفراغ، اخد سلسلة واشتغل نصف عمود، اخد سلسلة واشتغل زاوية مكونة من 4 عمود، سلسلة 4 عمود، سلسلة 4 عمود. وبكرر بنفس الطريقة زي ما احنا شايفين السطر رقم 5 و6، او هو طبعا اللي بيكون رقم 3 و4. لكن انا ما حبيتش ان انا اقول لكم رقم 3 و4 علشان خاطر انا حابة ان انا اوريكم ان في كل مرحلة بتشتغليها بيزيد معاكي ايه المساحة زي ما احنا شايفين. اول مرحله كان عندي بس ال4 زوايا. تمام. المرحله التانية اللي هي اللون التاني، وانا حبيت ان المراحل تكون كل مرحله بلون عشان تكون ايه متوضحه معاكم اكتر. المرحله التانية كان عندي الزوايا اهي واحده ودي واحده، وما بينهم ايه مجموعه تانية جديده مختلفه عندي. طيب المرحله رقم 3 عندي دي زاويه ودي زاويه، لكن عندي هنا مجموعتين بالاضافه طبعا للزاويتين زي ما احنا شايفين. وكل مرحلة هتزيديها هيزيد معاكي مجموعة زي المجموعات اللي هي بتكون مكونة من 8 عمود بلفة في نفس الحلقة من فوق، وهكذا. بفضل بقى أكرر المرحلة اللي هي بتكون طبعا السطر رقم 5 ورقم 6 اللي هي طبعا بيكون 4 رقم 3 و4 هم بالظبط 5 و6. بفضل أكرر لغاية ما بوصل لحجم البطانية، بطانية بيبي أو لحجم مفرش السرير. وطبعا لو انتوا حابين ان احنا نشرحها مع بعض بشكل مستطيل لعمل شال مستطيل قولولي، وانا طبعا على راسي من فوق ومن عينيا الاتنين. اتمنى فيديو النهارده يكون سهل وبسيط عليكم، كمان ينول اعجبكم. ما تنسوش فضل الله ليس امرا اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وي. متنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.